عسلامة البنات، اليوم حبيت نوريكم كيفاش نعمل مكياج روز جولد. دونك كيما تعرفوا اهم حاجه هو لو كرو. دونك جيت خديت ان بانسو نتاع ايلاينر وجيت خديت ان فار بوبيير دو كولور هكا شوكولا ولي شويه. Je vais l'appliquer في الكرو نتاعي. Je vais faire comme la forme de l'eyeliner mais في الفوق في الكرو نتاعي. Ensuite باش ناخذ un fard à paupières qui est un peu plus clair من le chocolat au lait, où je vais venir travailler le creux et travailler le fard à paupières chocolat au lait. نخدمو بالكدا بالكدا لو كرو، اهم حاجه فريمون اهم حاجه. بعد باش نجي ناخذ ان فار بوبيير اغمق شويه من لي دو الاخرين اللي قبلو فريمون فار بوبيير مارون فونسي هو الاكثريه. je vais venir le mettre هكاكا وكالعاده je vais venir estomper في الاخر خاطر ديما اهم حاجه الاستومباج. ensuite جيت خديت ان انتيسيرن كريم باش هكاكا نجي نخدم نجي نخدم بيه باش نعمل en fait البوبيير الوسطانيه باش نجي نعمل فيها شويه انتيسيرن باش كي نحط لا كولور روزي تشد مليح. باش نجي ناخذ اون كولور روزي. دونك انا خديت ان روز اسي كلير هكا مزيان. انا جوست حاجتي بيه باش يخلي لي ان في روزي، ما يعمل لي حتى معناتها تنجموا حتى كان عندكم ان فار بوبيير ايريزي روزي وحده سي بون على الاخر. انا جوست حاجتي بيه باش يخلي لي لي في روز وكاهو. كالعاده je vais pas laisser les démarcations donc j'estompe. بعد جيت بليت شويه البانسو نتاعي ونحط ان فار بوبيير روز جولد ايريزي فيه برشا بايات مزيان برشا تلقاوها في الباليت نتاع سليك. دايوغ جادور سي باليت ياسر تحفون الكولور هذه ياسر تحفونه وباقي في الفيديو ما تراوش كيف ما بالحق في اون فري ياسر احلى برشا. كالعاده جيستومب جوبلي با ديستومبي اهم حاجه ليستومباج. il est vraiment c'est une magnifique couleur, c'est une couleur vraiment magnifique. بعد ناخذ ان فار بوبيير اللي خديته هذيك اغمق واحد قبيله نجي نعاود ناخذه بانسو اخشن شويه وكالعاده باش نجي نغمق الكرو نتاعي والبارتي البرانيه نتاع عيني. et j'estompe encore et encore et encore. Vraiment le secret d'un joli maquillage c'est l'estampage. بعد باش نجي نخدم الايلاينر نتاعي. بيان سور ما طولتش برشا في التصوير نتاع الخدمه نتاع الايلاينر خاطر وريتهولكم اخر مره دونك فوالا.
Ensuite j'ai خديت le fond de teint نتاعي اللي هو healthy mix. Vraiment mon fond de teint préféré, surtout البنات اللي عندهم des taches de rousseur. Je vous le conseille على الاخر parce que مزيان. Mais enfin bien sûr اذا ما تحبش تخبي المش نتاعك راهو c'est le top du top. Il n'assèche pas la peau, il tient toute la journée. Vraiment c'est mon fond de teint préféré d'ailleurs. Encore une fois كنت تحبوا تنجموا تلقاوه عند حمزة bien sûr. Ensuite j'ai حطيت l'anti-cerne نتاعي اللي هو زيدا de chez Bourjois. C'est aussi mon anti-cerne préféré. Il est cette taille. Il est un peu jaune خاطر ديما كتبدا عندك des taches de rousseur. T'es un peu jaune معناتها la peau نتاعك اللي est un peu jaunâtre. ضربة شوية على دوغي هذايا مزيان على الاخر. و en plus il est très très lumineux محلي. انا بالحق نحبه على الاخر. Donc je viens نحط bien sûr tous les jours ما نحطش autant على خاطر sinon معناتها برشا. Mais quand tu fais un look de soirée لازمك tu as un teint parfait. Donc c'est pour ça نحط autant. Je viens l'estomper avec l'éponge. Bien sûr l'éponge ديما تستعملوها mouillée على خاطر si vous la mouillez pas elle va tout absorber tout le produit, donc ça sert à rien d'avoir une éponge si vous la mouillez pas. Ensuite je vais venir poudrer mon teint. Donc نستعمل في poudre libre. Bien sûr تنجموا تلقاو des dupes نتاع انا نستعمل في نيكس. تنجموا تلقاو des dupes partout. انا هذه تعجبني برشا خاطرها elle est un peu jaunâtre encore une fois. فما برشا des marques عندهم des poudres طيارة. اخر مرة j'ai utilisé l'essence وباهي على الاخر, donc why not. Après je viens estomper على خاطر je viens mettre une quantité de poudre on parle, je viens l'estomper. Ensuite je vais venir نستعمل كالعادة الماسكارا نتاعي باش نعمل شوية ماسكارا. كالعادة ما طولش برشا في الماسكارا على خاطر c'est pas la peine. كل واحدة والماسكارا اللي يناسبها. donc ensuite باش نعمل شويه بلوش. دونك انا خديت ان بلوش روزي ايريزي يعجبني برشا ومع الستيل دو ماكياج هذا مزيان على الاخر حلو وما يظهرش برشا وانا جو بريفير نو با افوار ترو دو بلوش. دونك هذا محليه على الاخر. je viens l'appliquer en forme de 8. ensuite j'ai خديت البرونزر نتاعي. دونك باش نعمل ان بو دو كونتورينغ. ما نعملش في جبيني خاطر ديجا عندي جبيني كبير برشا ان فرون تري لارج. دونك نعمل شويه في خدودي tout simplement تحت العظمة بشوية en fait. vous venez l'appliquer وكالعادة vous estompez. أهم حاجة في المكياج كما نقولكم الاستومباج. ensuite نجي نحط شوية en lumineur highlighter. أنا ما عادش نجم نقعد من غير highlighter en fait. لازم ديما نحط highlighter ما عادش نجم نقعد من غير. دونك هذا متاع لوريال ويعجبني بالكدا زادا مزيان. ensuite جيت خديت un gloss mat نتاع نيكس الليب لانجري. دونك انا يعجبني وما نعرفش اسكو فما هوني الحقيقه اما يعجبني على الاخر. وجو فيان بيان سور نحط معاه une autre couleur plus rosée. و بيان سور تلقاو دي دوب نتاعو راهو كالعاده كيما نقولكم ديما حمزه عنده لي كولور الكل. دونك تنجموا تلقاو لا كولور اللي وصلت لها انا في الاخر عنده هو ديجا في ان جلوس ديجا محاضر معناتها. دونك نجي نخلط فوالا بان اوتر جلوس. جيم بوكو الروج على ليفر هذا الثاني. je l'aime vraiment beaucoup. je l'aime d'amour خاطر tu peux le porter quand tu veux معناتها وما يقلقش جمله و en plus مزيان و il est pas desséchant. donc بالحق j'aime beaucoup. نزيد شويه نعمل en lumineur في الفوقاني نتاع فمي و في خشمي. فوالا لا فيديو فيني. بيزو.